تحلوها هذه الفزوره وبكره تبعتوا لنا الحلول بتاعت هذه الفزوره، ولو سمحتوا عايزكم تجاوبوا فزوره ظريفه جدا لطيفه جدا يعني نقدر نشتغل عليها. يوسف لو سمحت الفزوره بعد اذنك نشوفها مع الساده المشاهدين. Climate change will impact every country on the planet. No nation is immune. So I'm here today to say that climate change constitutes a serious threat to global security, an immediate risk to our national security. And make no mistake, it will impact how our military defends our country. والله ايه ده؟ بنت حمد بن قاسم؟ يا فندم انا ما اعرفش حضرتك يا فندم اللي تعرف، انا ما عنديش فكره. وايه اللي حصل لنجله حمد بن قاسم؟ هو شاه ايران فين يا احمد بيه؟ فين شاه ايران؟ اين؟ مش امريكا اللي باعته؟ وهتبيعك يا تميم. ناخد اللقطه دي ونركنها. مصر ستنتصر باذن الله ولن تكون لقمه سائغه وقطر بنت الوسخ. طب خلاص مش ممكن. لا ملوش حل. لا انا اسف برضو تاني، انا طول النهارده جاي عشان اقول اسف للمشاهدين على نبيل شرف الدين. مش ممكن، فظيع. خلاص انا قلت خلاص عشان عايز اختم عايز اقول التحرير وفي كل حته تلاقيه واقف متصور معاهم كلهم، وراح ليبيا وتصور في ليبيا. ده يهودي، ايه اللي جايبه في الموضوع؟ مش بس يهودي، ناخد بس يهودي صهيوني. ايوه صهيوني. ناخد اللقطه دي ونركنها. نبص بقى لامير داعش اللي هو امام المسلمين الجدد او المتمسلمين او اللي جايبين ملايه كاتبين عليها احنا مسلمين ولافين نفسهم بيها. الهديين قتل. هو شاه ايران فين يا احمد بيه؟ فين شاه ايران؟ اين؟ مش امريكا اللي باعته؟ وهتبيعك يا تميم وكل بيت خليفه هيتباعوا، وهتجيب لسه دوره ما انتهى، وهتجيب من هو ادنى عشان يدير قطر، عشان يبقى مش نعل، يبقى شبشب بلاستيك بتاع حمام في رجل امريكا. قال الناس ايه ده في